مش ده اللي هتحسب عليكم يعني. زينه كانت واحده من احسن الناس. انت سالت مصر بتاعت المشهد بتاعك كان مسخره, بالذات لما انت نزلتي واسمها ايه؟ مسموع سنكاره والعود وقعدت تنزل وتعيط وهرامي كنت مسخره. المشهد بتاعك كان مسخره. ايه؟ اديتي حلو. كان في حتت القفلات بتاعتك كانت بتقشط سنه صغيره يعني اللي هو مش باينه, بس ده كان عشان ال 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 التامبر بتاع صوتك في حتت كان you were forcing it too much. فاهم قصدي؟ يعني at times you were forcing it too much وعملتي كده. فبص, I don't know what it is, but something about the way you held your mouth made it sound very nasal, ف it sounded a bit pitchy. كان فاهم؟ بس يعني بس كاجمالي انا حطيتك من احسن الناس. طب وانا كنت التمثيل معاك؟ انت التمثيل كان مضحك جدا عليك وبتاع كده.